بأمر الله. النهاردة التلات 20 يوليو. أهلا بيكم مواليد برج الميزان في قناة مليكة والأبراج. برج الميزان، فرحة جايالك تخبط على بابك، بس المهم تعرف انت تختار ما بين 2 أو 3، ومهم دلوقت تسمعني بتركيز عشان القراءة النهاردة مليانة خير ينور حياتك في أي وقت تسمعني فيه. بس الأول حبا في الله اضغط لايك يرفع الفيديو عشان يوصل لإنسان بيكون محتاجله، يفك ضيقته، وأجرك عظيم عند ربنا يترد ليك في وقت معلوم. وقول معايا قبل أي شيء بسم الله الرحمن الرحيم، ونصلي ونسلم على النبي الغالي محمد عليه الصلاة والسلام. برج الميزان، فرحة جايالك في كل حياتك، شايفاها واضحة في حركة الكواكب، وهي أرزاق ربنا كتبها لك، أولها فلوس أو مشروع أو نجاح في أي تجارة. بس شايفاك بتفرح في بيتك، شريك حياة بيرجع يصالحك ويفضلك انت عن أي حد، وبعد أيام هيتصل بيك حد بتحبه وكان بينكم مشاكل، برضه بيرجع لك عشان عارف بقيمتك، بس هتكون عنده حكاية. وفي كمان حد تالت بيشغل تفكيرك دلوقتي حالا وانت بتسمعني، ممكن علاقة أو حد بتحبه وهو ما يعرفش عشان انت ما قلتش، وممكن كمان حد من عيلتك قريب منك دم ولحم بتفكر فيه وشايل همه، وممكن تكون حاجة في شغلك بتفكر كتير في حد معين بيكون منافس شغل بالك في الأيام اللي فاتت وعمل حاجات كلها استفزتك وكانت بتضغط على أعصابك. يعني افهم إن أي حد بيشغلك دلوقت وخلاك تفكر أكتر من الأول، مكانه ومكانته عند كل واحد بيسمعني دلوقت هتكون مختلفة عن التاني. بس اطمن عشان في الآخر كله بيتغير، وانت نفسك هتغير مكانك، ممكن في بيتك أو في شغلك. يعني دلوقت ممكن تنقل مكان إقامة أو تسافر مدينة تانية، وهو قرارك ومش هترجع فيه بعد تفكير في الأيام اللي فاتت، عشان ترتاح من كل المشاكل وتبعد عنك أي طاقات بتكون سلبية وانت حسيتها واقفة حالك، وفي نفس الوقت بتفكر في شغلك، بتبذل مجهود وتغير طريقتك وكل تصرفاتك وحتى كلامك. يعني دلوقت بتغير في نفسك، بتعمل تجديد لكل أفكارك عشان انت بتسعى توصل مكان أو مكانة. حتى في بيتك بتغير في نفسك، بتشتري حاجات انت محتاجها، بتكون حنين في كل أفعالك وأكتر من الأول عشان توصل لهدفك، وهو الهدوء وراحة البال، وتبعد عنك أي مشاكل. وأعرف كمان إن أي حاجة بتعملها دلوقت وأي قرار انت بتاخده خاص ببيتك أو بشغلك أو بحياتك الخاصة جدا هيكون صحيح 100%، عشان شايفاك بتكون متميز في كل تصرفاتك أو كلامك، وبتسمع أخبار حلوة جدا ممكن ليك أو لأولادك، أو فلوس بتكون جايالك من مكان بعيد ما كنتش منتظرها، زي أرباح أو حوالات أو فلوس بتتحول عشانك، بتكون جايالك باسمك انت، وفي أوراق انت بتخلصها خاصة بسفر
أو بهجرة. ممكن تسافر مدينة قريبة في نفس بلدك وفيها لقاء بحد معين، حد بيساعدك في بيتك أو شغلك، عنده مكانة، آراء وأفكار، وعنده نفوذ. هو متميز، بس بيساعدك تعدي مرحلة مهمة في حياتك، عشان شايفاك انت بتتعب، بتبذل مجهود، بتبني في حاجة تكون مستقبل. ممكن في شغلك زي مشروع، تجارة مثلا، أو في شركة، أو في وظيفة. وممكن في بيتك بتتعب مع ولادك، عندهم دراسة وانت بتساعدهم. وخلي بالك ان انت دلوقت احسن من الاول، عندك طاقة جايلك من الكواكب، ولسه هتزيد في الايام اللي جاية. والطاقة دي مهمة في حياتك، بتجدد نشاط وتفتح ابواب مليانة ارزاق، وتخليك دايما انسان متميز في بيتك او شغلك، او في مجال تجارة مثلا، او تكنولوجي، في السوشيال ميديا انت بتنجح، او في مكانة وسط عيلتك الكل بيحبك وبيسمع كلامك، وفي فرحة شايفاها بتكمل. ممكن انت او حد من عيلتك في نجاح، بيكون في دراسة او في مكانة خاصة جدا. ممكن في شغلك او في بيتك شايفة فرحة هتكون جايالك، حد بيرجعلك، شريك حياة او حد بتحبه، علاقة مثلا. المهم دلوقت شايفة ما بينكو تغيرات كتير، بعد ما كان في الأيام اللي فاتت بينكو مشاكل سببها غيرة، كلام ورغي من حد تالت. ممكن صاحبك أو صاحبتك. أنثى الميزان، خبي شوية عشان سبب مشاكلك اللي بتكون في بيتك إن انتي طيبة أكتر من اللازم، وبتحكي اللي جواكي بصفو نية، يعني أسرار خاصة بيكي، يعني في بيتك أو حد تاني غالي عندك. بس دلوقت عايزاك تفهم، مش أي حد ينفع يتآمن، وخاصة كمان مش أي صاحب أو حد مقرب في أي مكان. ممكن في شغلك أو في عيلتك، عشان شايفاهم قلوبهم سودا، بيغيروا منك ومش عايزينك تفرح. يعني دلوقت افهم كلامي عشان ترتاح وتخلص مشاكلك اللي بتكون ما بينك وبينه هو، حد بتحبه أو حد تاني شريك حياتك. اكتم أسرارك وما تحكيش لحد لو كنت فرحان في أي وقت. وأعرف كمان حاجة مهمة، حقيقة واضحة في حركة الكواكب، في حد موجود حواليك في عيلتك انت، وهو قريب لحد من دمك، وعايش معاه في نفس المكان. المهم دلوقت عايزاك تعرف ان هو طمعان في كل اللي عندك. ممكن فلوس أو أملاك، أو هدوء وستر في بيتك، أو حد بتحبه وهو بيرتب يخطفه منك. خلي بالك إن هو دلوقت قريب منك من جوه عيلتك، هو بيرتب لحاجة غريبة تفرق ما بينك وبين إخواتك. يعني دلوقت انت افهم وابعده عنك على قد ما تقدر، وخليك دايما انت حنين على اي حد من دمك ولحمك، زي اخوك او حتى اختك، عشان وقتها ما تسيبش فرصة لأي غريب يدخل ما بينكو. وأعرف كمان إن في حد هيتصل بيك، هو كان ماضي موجود في حياتك. ممكن علاقة حب مزيف، أو شريك وإنت سبته، بعدت عنه لسبب محدد.
المهم دلوقتي في كل الحالات هو بيرتب عشان يرجعلك، هيتصل بيك أو هيخلي حد يحكيلك عنه ويطلب يقابلك، يعني يقنعك إن أنت ترجعله. وهو دلوقتي عنده هدف إنه يرجعلك، يسيطر عليك زي الأول ويخليك أنت تحت أمره، عشان شايفاه هو طمعان في كل شيء غالي عندك. وأعرف كمان إن في حد هيكون في حياتك في الأيام اللي جاية، حد جديد وحكاية جديدة بكل معنى، هتخليك أنت في دنيا تانية، عشان شايفاك أنت هتحبه. وهو كمان حد متميز هيقدر يحتويك وينسيك ماضي أو أي ألم وجعك زمان، أو حد معين سبب لك جرح ومش قادر تنساه لحد دلوقت. بس المهم هو بيقدر ينسيك حاجات صعبة جدا، هيكون معاك زي دليل لكل فرح وأي مستقبل، هيغير حياتك بكل سهولة من الحزن للفرح، حتى في شغلك أو في دراسة أو في بيتك. هو هيساعدك تكون أحسن في كل الأحوال، بالك يرتاح وقلبك يفرح. بس دلوقت عايزاك تعرف هتقابله فين، هتعرفه ازاي؟ هقولك طبعا، بس هيكون بأمر الله في القراءة اللي جاية. برج الميزان، خلص الوقت، بس لسه عندي أسرار كتير وبعرف بيها من الكواكب والنجوم، وكل يوم هي بتتغير بأمر الله سبحانه، يغير ولا يتغير، وكل يوم هو في شأن. يعني ارمي حملك على الله وقول يا رب. مواليد برج الميزان جميعا بحبكم في الله، ودايما بدعيلكم يا رب يفرح قلوبكم ويكتب ليكم كل الأرزاق بلا أسباب ومن غير حساب، انتم وكل إنسان على كوكب الأرض. وأكيد شرف ليا تكونوا موجودين معايا في القناة. اضغطوا على كلمة اشتراك، فعلوا جرس التنبيهات على الكل عشان يوصل ليكوا إشعار بأي توقعات جديدة بنزلها بأمر الله. كنت معاكم مليكة.